السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في عرض جميل جدا في القناة ديالكم عقارات بنكنا. الشفافية والوضوح غادي نقدم لكم واحد العرض مشاهدينا الكرام اللي تيمتاز بأحسن صيحة ديال لافينيسيون مشاهدينا الكرام حاليا في مدينة مكناس، وهي هاد لافينيسيون اللي غادي تشوفوا معايا في هاد الشقة الفاخرة والجميلة والكبيرة جدا اللي جايه في واحد الموقع حساس، واحد الموقع ممتاز قرب ديكاتلون مرجان سوبر مارشي بمدينه مكناس. هاد الشقه مشاهدينا الكرام اللي تمتاز بواحد المساحه كبيره تقريبا 152 بالنسبه للطابق الاول. هاد المساحه تبارك الله اللي عطاتنا هاد اللوحه الفنيه وعطاتنا هاد الجماليه، وكذلك عطاتنا واحد الشقه اللي مثاليه ونفتخروا بها كشقه مكناسيه 100%، لا بالنسبه للديزاين ولا بالنسبه للزخرفه ولا بالنسبه للفينيسيون البيضاء اللي تتشوفوا معي مشاهدينا الكرام مباشره من هذه الشقه اللي فيها واحد اللمسه تقليديه 100% مكناسيه، وكذلك فيها واحد اللمسه عصريه ممتازه اللي عطاتنا تبارك الله ما شاء الله شقه فاخره وكبيره في نفس الوقت. اذا مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في القناه ديالكم عقارات بنكنا، قناة دائما تتقربكم الواقع العقاري والممتاز ديال مدينة مكناس بجميع التفاصيل ديالو. إذا اليوم كما تتشوفوا مشاهدينا الكرام غادي نقربكم أكثر لواحد العرض جميل جدا. هذا العرض هذا اللي تيمتاز في واحد العمارة R+4، كل طابق فيه 2 شقات فقط، معاك 8 سكان فقط مشاهدينا الكرام اللي كاينين في هذه العمارة. هذه العمارة بطبيعة الحال اللي تتوفر على لاسانسور والباركينغ ديال الطوموبيل، وعندنا شقق بمساحة فاخرة وضخمة كمساحه ديال الطابق الاول اللي فيه لاكوخ اللي تتمتاز ب 152 متر. بالنسبه للمساحات اللي عندنا الفوق 140 136. اذا مشاهدينا الكرام، نفس الصاله بالنسبه للطابق الاول والثاني والثالث والرابع، فقط الطابق الاول اللي فيه داك لاطيراس ديال لاكور اللي غادي تشوفوا معايا وغادي نشرح لكم بجميع التفاصيل. فقط بقاو معنا في الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا الثمن والموقع والمعلومات الاكثر والتفصيلات ديال هذه الشقه. وما تنساوش الناس اللي اول مره تيشاهدوا هذا الفيديو هذا يدعمونا باللايكات ويدعمونا بليزابوني، اللي اول مره شاف هذا الفيديو يتشارك معنا باش يوصلوا الجديد العقاري المتاح للبيع في مدينه مكناس والنواحي. واصلا ممكن تدي فكره وتدي مثلا الجديد ديال السوق اللي متاح في الصاله في لافينيسيون الراقيه والرائعه مثل هذه الشقه الجميله. اذا مشاهدينا الكرام، من البدايه تندخلوا تلقاو مشاهدينا الكرام هذه هي لونطري ديال الشقه، تلقاو سيجور اللي فيه الروزه ديالو، وتلقاو سيجور اللي طويل. هذا السيجور هذا قبل السيجور شوفوا تبارك الله هذه الفصاله شحال زوينه. يعني عندنا هنا سيجور بحال مثلا هنا تفرج واحد ال فوتوي عصري، وهنايا مثلا غادي تفرج كذلك واحد ال واحده اخرى، خصوصا من تشد الباب وتكون مثلا واحد المنظره جميله بالنسبه لها وسط ديال الدار. زائد هنا يعني عندك افكار ممكن تفرج كيما بغيتي. هاد السيجور اللي كما تشوفوا رائع وجميل جدا. والملاحظه اللي بغيت تلاحظ في هاد اللي لاحظت عفوا في هاد الشقه هذه هي مشاهدينا الكرام هاد الجليج هذا اللي غادي تركزوا عليه بزاف. هذا جليج مستطيل تقريبا فيه 1.20 على 60. هاد الجليج هذا اللي مشاهدينا الكرام اللي تيمتاز بواحد الجماليه، وكما تنقولوا حنا تيتحط بحال الرخام. راه جليجه وحده مشاهدينا الكرام فيها 1.20 على 60. اذا هذا كومباكتو من النوع الجميل ورخامي في نفس الوقت وجميل جدا مشاهدينا الكرام بلا كاليتي ديالو. اذا كما تلاحظوا راه الصوره ديال البلافو ممكن نلاحظوها مشاهدينا الكرام في هذا الجليج هذا اللي كومباكتو رائع وراقي اللي جاي في الدار كلها مشاهدينا الكرام. اذا هنا مشاهدينا الكرام عندنا صالون معزول. هذا صالون اللي معزول، شوفوا تبارك الله الضخامه ديال هذا الشرجم اللي الاطلاله ديالو على برا. والملاحظه الجميله في هاد الشراجم هادو انهم كبارين بزاف وتعطيو واحد المنظر زوين الا طلعنا، يعني باش تشوفوا الجماليه اونفاس معاك. ما كاين حتى شي حاجه، ما كاينه حتى شي عماره بالنسبه لهاد الشقق هذه. اذا هنا مشاهدينا الكرام تنتهيو من الشرح ديال الصالونات والسيجورات اللي عندنا في هاد الشقه هذه، وغادي ندخلوا باش نشرح لكم الغرف. الغرف اول حاجه عندنا 3 الغرف، كل غرفه تتمتاز بلاكليم ديالها بلانستالاسيون ديالها، وكذلك تتمتاز بالبلاكار ديالها. اي غرفه فيها البلاكار ديالها. هذه الغرفه الاولى كما تشوفوا لاكليم بلانستالاسيون ديالو،
وكذلك غادي تشوفوا معايا بلاكارات كلهم MDF مغلفين من برا ومن الداخل كوليس. اذا هنا تتلاحظوا معايا ان كاينه الجوده وكاين واحد الرونق جميل بالنسبه لهاد الشقق، وكذلك شقق في المستوى الرفيع جدا مشاهدينا الكرام. الثمن مشاهدينا الكرام ديال الطبق الاول هو 84 مليون قابل للنقاش. الطابق الثاني 78، الطابق الثالث 76، والطابق الرابع 75 مليون وقابل للنقاش. اذا عندنا 75 الطابق الرابع، عندنا الطابق الثالث 76، وعندنا الطابق الثاني 78، وعندنا كذلك الطابق الاول 84. اذا هادو هما الاثمنه ديال الشقق مشاهدينا الكرام. بالنسبه للشقق الفاخره اللي تتوفر عندنا هنايا كما تشوفوا مشاهدينا الكرام راه رائعه. نبيع شي شقق راه بقات لنا دي وحده في الطابق الاول، وبقات لنا يعني الطابق الثالث، الطابق الرابع نبيعها وحده، والطابق الثاني نبيعها وحده. اذا سارعوا لاقتناء الشقه اللي تشوفوا معايا الفخامه اللي جايه في واحد العماره ممتازه اللي تشاهدوا مشاهدينا الكرام مباشره من عين المكان. هذه الغرفه هذه ربما غرفه رئيسيه، علاش؟ حيت عندنا مشاهدينا الكرام فيها الحمام ديالها، زائد مشاهدينا الكرام غادي يكون الجاج في واحد الطواليط دوش بيرسونيل اللي غادي يكون هذاك طرومبي اللي غادي نوريه لكم ونشرح لكم فين غادي يجي. بالنسبه للطواليط الدوش غتبقى هكا، حيت مازال بعض الريتوشات مشاهدينا الكرام مازال ما كملاتش هاد الشقق، ولكن تبارك الله راه مسيقين وباينين. هذه كما قلت لكم الغرفه الرئيسيه اللي كاينه بالنسبه لهاد الشقه هذه. علاش؟ حيت عندنا هنايا بالكو ما شاء الله اللي فيه الجاج طرومبي، وكذلك عندنا بلاكار، وعندنا دوج بيرسون يعني دوج شخصي خاص بهذه الغرفه النوميه. كما تشوفوا الجوده دائما نفس الجوده ونفس لاكاليتي ما شاء الله. وعندنا هنايا واحد الرونق جميل مشاهدينا الكرام. هاد لي فاسك اللي مازالين هنايا ممكن الاختيار لكم بالنسبه للوينات، وديك الساعه غادي نزيد نشرح لكم. بقاو معايا في الفيديو باش نذكركم علاش ممكن تختاروا الوينات ديال البلاكارات. اذا هنايا مشاهدينا الكرام تيبقى لنا واحد الكولوار. هاد الكولوار فيه هاد لي فاسك كما تشوفوا، هادو الفاسكات اللي جايين هنايا زويونين، وهنا بلاكارات لتحت، وكما تشوفوا راه الرخام جالاكسي. وكذلك هنايا عندنا الكوزينه بقات بلا بلاكارات يعني هي الدفوف. هنايا لك الاختيار مشاهد الكريم، هنايا راه حتى كاينين لي شونتيو ديال اللوينات. هنا كاين الاحمر، هنا كاين الكري، هنا كاين هذا مخطط، كاين الابيض، كاين مثلا هذا البيج المغلوق، كاين الكرونا، كاين الموف، كاين الابيض، وكذلك كاين هذا الخشبي هذا. اذا هنايا لك الاختيار مشاهد الكريم، يعني الى الانسان اقتنى الشقه كما تشوفوا هذا راه كله رخام جالاكسي، كله رخام جالاكسي مشاهدينا الكرام. بالنسبه للاختيار ديال لي بلاكار راه ممكن تختار اللي يعجبك مشاهدينا الكرام بالنسبه للكوزينه وبالنسبه لهاد لي فاسك هادو اللي كاينين هنا برا. اذا ها علاش قلت لكم بقاو معايا باش تشوفوا علاش ذكرت اللوينات اللي ممكن تختارهم. وهنا تتبقى لنا الكوزينه ما شاء الله اللي فيها هاد الخرجه هادي ديال واحد لاطيراس ممتاز. هنايا واحد لاطيراس اللي كبير وممتاز في نفس الوقت كما تشاهدوا ما شاء الله. اللي باين هنا مشاهدينا الكرام ما شاء الله اللي كبير وفيه كما تنقولوا ما يدار، وكما تلاحظوا الصوره واضحه امامكم مشاهدينا الكرام. اذا هذه الكوزينه اللي تبارك الله كما تشوفوا برونق جميل. عندنا هنايا كذلك غرفه اللي الغرفه الثالثه بالنسبه كذلك اللي ذكرت ان فيها انستالاسيون لاكليم كما اللي تلاحظوا معايا، فيها انستالاسيون لاكليم وكذلك فيها البلاكار ديالها الخاص كما تشوفوا كوليس. اذا مشاهدينا الكرام تبارك الله عليكم الاوفياء لهذه القناه هذه، جبنا لكم اليوم واحد العرض جميل. وهنايا تيبقى لنا الدوش الثاني الرئيسي اللي كاين هنايا مشاهدينا الكرام. هنايا مازال يتزاد لنا فاسك، وهنايا غادي يكون الدوش فيه طرومب. هنايا بالنسبه للجاج طرومبي غادي يكون هنا مشاهدينا الكرام. اذا هنايا مازالين هاد الريتوشات هادو مازال الاختيار لكم مشاهدينا الكرام بالنسبه لاقتناء هاد الشقق هادو. اذا شقه فاخره بمعنى الكلمه مشاهدينا الكرام تتواجد مدينه مكناس قرب مرجان ديكاتلو. الثمن مشاهدينا الكرام راه شرحت لكم 84 قابل للنقاش، مساحه 152، مساحه كبيره، مساحه ديال الشقق اللي كاينين في هذه العماره كبيره بزاف. الثمن راه جد مناسب لا بالنسبه للموقع ولا بالنسبه لافينيسيو ولا بالنسبه للكبوريه واتساع، داكشي راه راقي مشاهدينا الكرام في نفس الوقت. اذا تبارك الله عليكم مشاهدينا الكرام، الناس اللي انتريسي على هذه العروض هذه اتصل بنا،
حنا راه الاشاره ديالكم قناه عقارات بومكنه دائما توصل لكم وتقربكم من العقار باحسن حله بالتصوير بلا كاليتي الشرح. وشكرا على التشجيعات ديالكم وفرجه ممتعه، ونتلاقاو في عرض جديد على القناه ديالكم عقارات بومكنه.